يعني انتوا اشتهرتوا بالموالات، خلينا نسمع موال. احبك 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 يحبك يا سوير، احبك حفه لا موصوف وصفه وصفه يلي عليك مثل الذهب وصفه على اليمن يكتب الدكتور وصفه عيونك والشفايف صيدليه. اذا هو يحبك حب فلا موصوف وصفه. احبك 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 انا احبك من زمن جدك وجدي وحبي الك صادق وجدي اريد اقعد بباب قلبك وجدي بلكي ينكسر قلبك علي. مكانه وحق ما وصل واحد اي مكانه وتدرش كثر لك عندي رعد. مكانه شلت القلب صرت انت بمكانه ونفضل بيك يا ميثاق نفس النبض بي. طيب يعطيكم العافيه. الله يعافيك. انا ما اعتقد ان انا حرجت في حياتي قد اليوم بصراحه، بس شكرا. هذه لا هاي هدايا لك يعني. ايوه انا الله تستاهلين يخليكم، والله. تفاعل. الله يخليكم، تسلموا. يعني هذه مخصوص عملتوها انتم. تستاهلين والله، الله يخليكم، لان احنا متابعين برنامج طبعا. الله يخليكم، تسلموا صراحه. يعني جدا احرجتوني، دحين ماني عارفه كيف راح اسالكم بعد كذا اي سؤال.